نعم. ولكن أستاذ أنا يعني أنا عفوا نعم. إلى الآن أنا يعني في مشكلة، يعني ما معنى يعني بين الله اللغة بين الله وبين الشعراء، يعني لماذا سميت هذا العنوان؟ استصعبته في اختار عنوان مناسب من البداية، يعني كان صعب، وكان كان الوقت يمر، وكان لازم أقرر، وكان لازم أن يكون العنوان مساعد لي في علاقاتي مع دار التباءة، يعني وفي علاقاتي مع ومهنيا، يعني لأنه لازم الكتاب ينجح إلى حد ما لكي أستقر يعني بمقعدي في جامعة ستانفورد، يعني لكي يعني كما يقال بالشعب الفلسطيني بدي عمرو يجيب أولاد، يعني من هذه يعني مع هذا الاعتذار أحاول أن أقول في الكتاب بأن يعني مثلا الآن في الجامعات الإنجليزية والأمريكية فلسفة اللغة هي علم معين في نفس المواضيع التي كانوا يدرسونها عبد القاهر الجرجاني وابن سينا والراغب وابن فورك إلى آخره، ولكن العلم في عصرنا هذا فلسفة اللغة مضيق جدا، يعني مضيق جدا، يعني لا نستطيع أن نتحدث فيها عن أي شيء خارج الشخص الوحيد وماذا يقوله في أبسط المواضيع، ولا نستطيع يعني لا نستطيع الآن في قسم الفلسفة مثلا في جامعة ستانفورد في دراسات فلسفة اللغة لا نستطيع أن نتحدث عن الله، عن الدين، عن الثقافة حتى، يعني عن لا نستطيع أن نتحدث عن الشعر لأنها ضيق جدا وعقلي وكل احترام يعني للمخصصين هذا العلم، ولكن والذي أريد أن أقول أنه بنفس المواضيع بالماضي عند المسلمين في القرن الخامس هجري، نفس المواضيع بالذات، يعني ما هي الكلمة، كيف نعبر عما في نفوسنا للآخرين عن طريق ألفاظ ومعاني، يعني أبسط وأهم المواضيع لفلسفة اللغة موجودة بالقرن الخامس هجري وغيرها، يعني باللغة العربية عند المسلمين، ولكن الخطاب أوسع بكثير، يعني فقه، أصول الفقه، خاصة أصول الفقه، الشعر، الأدب، علم الكلام، الفلسفة اليونانية، يعني أصول الفقه نستطيع أن نعتبرها يعني فلسفة إسلامية. نقد الشعر، إعجاز القرآن، يعني أوسع يعني أوسع إلى حد الرب والشعراء، يعني فهذا كان المعنى، يعني انها وصية. صح. شكرا لك يا أستاذ.